بزاف هذه القضيه. هذه القضية نعاود لكم، هضروا عليها ناس بزاف، تكلموا عليها ناس بزاف، وشي وحدين داروها في شي قنوات. ولكن هذه الجريمة هذه انا هو من الشهود، الشاهد عليها، والشاهد كيفاش وقعات وكيفاش وقعت، وعرفتها وما تفاجئش لما وقعات، عرفها غتوقع، عرفتها غتوقع، عرفتي حاجة غتوقع من داك السيد اللي دار الجريمه، عرفتها والله شهادة اللي عرفتها. وسمعت الناس تيهضروا عليها ما عارفينش، غير تيعمروا، غير تيبغيو يهضروا في شي قضيه، يبقاو يهضروا على الجريمة بانهم تعرفوا الجريمة وتعرفوا قضايا ديال شي جرائم وهم تعرفوا والو. كنت خدام في بن القصيري، انا كنت خدام في مدينة صفرو، ومن بعد انتقلت لمدينة فاس، وكانت عندي الخدمة ما بين فاس وصفرو واحد الوقت. ربما البوصه يشوفها غريبة، انه كنت خدام في صفرو وعطيت في الخدمة ديالي، عطيت l'attaque في الخدمة ديالي. السيد الوالي ديال فاس، والي الامن ديك الساعة، يمكن هو راه مطلع على كل شيء، واحد الوقت قال لي بقى تجي دير لنا حملات مع الاخوان في واحد المرة في الاسبوع ولا مرتين. عرفت فاس مزيان، عرفت الخدمة ديال فاس كيفاش دايرة، عرفت ديال صفرو كيفاش دايرة، وانا درت 7 المدن كما قلت لكم ديما اللي خدمت فيهم. وجيت لبلقصيري، ولما جيت لبلقصيري جيت كضابط ممتاز. هنا وصلت لديك المدينة الصغيرة، وهذيك المدينة حداها واحد القرية، تما عندي واحد العائلة د الوالدة تما. وبكري بكري كنت تنجي انا لبلقصيري، حتى فاش وليت بوليسي تنجي تنشوف ديك المدينة صغيرة ومقاده، وتنقول نتمنى نخدم فيها، والله شاهد تمنيت نخدم فيها واحد الوقت. واحد النهار لقيت راسي فيها، جيت ليها. لما جيت ليها تما تكلفت بواحد الدائرة، الدائرة اللي بجنب ال marché، الدائرة الاولى تعرفوها الناس ديال بلقصيري. وهادشي تنعاود لكم لانه الناس اليوم ديال بلقصيري اللي تنحييهم هذا المنبر، جميع صحابي اللي في بلقصيري، جميع صحابي اللي في بلقصيري، لا شرطه شرطيين ولا مواطنين اللي كنت عزيز عندهم كانوا عزيز عندي، راهم تيشهدوا على الكلام اللي تنقول. اذ ما شي الواحد يزيد شي حاجة والاخرين غادي يغوتوا بحال شي واحد في التبيت يقول لك اوه مالك. جيت خدمت في خدمة ودرت رئيس ديال الدائرة الثانية اولا، الثانية اللي هي في المسيرة، وبقيت رئيس خدمت فيها، ومن بعد وليت رئيس ديالها، خدمت فيها. كان الرئيس ديالها واحد العميد، عميد صديق ديالي السي دردور الله يطول عمره خلي وليداته. ومن بعد وليت انا اللي في ديك الدائرة، ومن بعد انتقلت جيت للدائره الاولى اللي وسط المدينة، بقيت في الدائرة الاولى. وقع واحد الخصاص قدره الله وما كاينلاش نعاودو، الخصاص ديال الضباط وديال المسؤولين. تعينت انا رئيس الدائرة الاولى، تعينت انا المسؤول على la circulation، على المرور. كان ذاك الوقت تعطات المرور، ما بقاتش في الهيئة الحضريه، تعطات les OPJ الضابطه القضائية، كانوا ولاو des commissaires هما اللي مكلفين و des commissaires principal. من بعد تحيدات، كان دارها واحد المدير، جا المدير الاخر حيدها ورجعت الامور للهيئة الحضرية. هادشي تعرفوه، تعرفوه الناس اللي تيفهموا في هادشي هذا. كنت انا في la circulation، واحد الوقت وليت مسؤول حتى على الفرقة القضائية. كان خصاص وقع في الضباط، خصاص مفاجئ على واحد المشكل كان وقع تما، وقع واحد الخصاص مفاجئ ما كانش نذكروه، مفاجئ. تحيدوا شي ضباط، وليت انا مكلف هنا وهنا، وكل مرة تولي تسنى دابا نجيبوا شي واحد، دابا نجيبوا شي واحد. وربما الاخوان تيشهدوا على الخراز اللي كان رئيس دائرة مكلف la circulation في الفرقة القضائية، مكلف بهم مهمات كبار كبار كبار. وكنت تنقول لواحد الوالي كان عندنا تما، تنقول له انا ما صيفط لي اللي يعاوني، تيصيفط لي شي واحد تيجي تيجلس 20 يوم شهر تيمشي، تيقول لي انت راه قاد بشغلك، راه انت انا عندي ثقة فيك وانت قاد بشغلك. وكنت خدام. حنا هنا غنهضروا على المرور، على la circulation اللي كنت فيها. واحد النهار جا واحد السيد من تطوان، هذا السيد ما غنذكرش سميتو، بوليسي ما غنذكرش سميتو. جا هذاك البوليسي من تطوان، جا muté بالقصيري، جا هذيك المشية اللي جا عنده دار شي مشاكل في تطوان وصيفطوه لبلقصيري، اي ما جا شيء على خاطرو او دار طلب مع شي واحد. جا تما هو ومراته وليداتو كرا، وبقى خدام في الهيئة الحضارية، بوليس الكسوة، بقى خدام. وواحد النهار جا عندي قال لي يا ودي انا بغيت نخدم في المرور. قلت له يا ودي المرور يمكن تخدم فيه. غير الناس اللي عندنا دابا في المرور راهم دوزوا des séminaires وعارفين الخدمه. المرور راه ماشي سهل، المرور راه فيه واحد الخدمه، تعرفوا les PV هذا يصعبوا. وحنا ما تناخذوا رجل المرور، ماشي انا، لما المدير العامة تتعين واحد الناس في المرور راك تتشوفهم، تتعين الناس اللي هما تتشوفوا الاناقه، تتشوفوا اللبس، لانهم هما حتى هما راهم مرآة ديال الشرطي في الشارع، مرآة ديال الشرطي اللي في الشارع. والبوليسي ديال la circulation ديال المرور كما تشوف في الشارع خصو ديما يكون بالهندام، خصو يكون نقي، وخصو يكون خصو يكون خصو يكون، لانه هو المرآة ديالنا وديال بلادنا. راك تشوفوا النقاوه ديالهم في المطارات وفي دخلات المدن وخرجات المدن، وراه عندهم واحد الحرفة اللي هما ضابطينها وتعرفوها، راه ماشي من ولا تيبداو يخدموه حتى تولي عارف اش تيدير. هنا تنحيي الناس المرور ديالنا في بلادنا في مدير العام الامن الوطني. وقال لي ولكن هو من جا عندي الهندام ديالو والطريقة ديالو ديال الهضرة ديالو والحالة ديالو انا ما عجبتنيش، ما عجبتنيش، لان درت معه واحد حديث، طولت معه في الحديث باش نعرفه اكثر. لقيت بانه ما خدمش في المرور قبل، ما خدمش في المرور وما تعرفش في المرور باش يعمر les PV وصاوب داك الشيء، ما عمرو دار داك الشيء، واخا داك الشيء ماشي واعر سهل، ولكن هو ما خدمش فيه. لقيت بان الزي ديالو، الحالة ديالو، هو الله يغفر ليه ماشي ديال المرور. قلت له ودي، قلت له شوف الله يعطيك الصحه، واش عندك شي permis تسوق؟ قال لي لا. قلت له هضرتي ما عندك permis، نهضر مع المعلم، خصنا واحد السائق تا هو يعاون شويه. قال لي ما عندي شيء. قلت له ودي دابا عاد جيتي لهذه المدينة بالقصيري، زيد خدم شويه، زيد خدم شوية وخدم ويفرج الله، واحد النهار ناخذك المرور. وشوف خذ معلومات من عند الاخوان ديال المرور، خذ كيفاش les PV، كيفاش كذا، كيفاش كانت الخدمة ديالهم، بقى تاخذها شويه. قال لي واخا، ومشى في حالاته. مشى وكنت تنتلاقاه لما تنخرج للخدمه، وكنا داك السدود، دوك les barrages، تنديروا عليهم مراقبه، تنتلاقاه في المراقبه، وكانوا الاخوان بحال تيشكيو منه شويه، تيشكيو منه لانه ما عطاش الخدمة اهميه، ما عطاش اهميه. كان بلي بالكارو بزاف، وشحال من مرة لقيتو انا موقف السيارة والكارو في يديه، وهذا الشيء لا يتماشى. والشرطي اللي هو الشرطي تعرف واجباته، تعرف حقوقه، ان الشرطي ما خصو شيء يطلب شي واحد شي ورق والكارو في يدو. الحمد لله ما تنشوفوهاش الا نادرا، شي واحد كارو في يدو غيطلب واحد الورق او غيكمي في ال rond-point ديال الطوموبيلات. ما عندناش بلادنا هادشي، وهادشي ممنوع بالنسبة للمدير العام الامن الوطني. ناهيك عن الهندام، الهندام راه كاين الناس ديال الشرطة تيراقبوا الهندام باش الهندام يكون ديما كما تنقولوا انتك، ما يكون شيء موسخ، ما داش بحالته. ولكن داك الشرطي الله يغفر ليه، كنت من تنجي تلقاه كارو، تلقاه جالس شي بلاصه، جالس، تنقول له وقف مع الدراري يا صاحبي، وقف مع الدراري يا صاحبي. وتعجبت له، الدراري تيخدموا معاه تيتشكيو، تيقولوا ودي هذا بعدو منا غيدير لنا شي مشكله. التصرف ديالو في ال barrage، التصرف ديالو في الطريق ماشي التصرف اللي هو عادي، شوية ماشي هو هذاك. هنا واحد النهار هضر معايا رئيس المصلحه، رئيس المفوضيه، قال لي واش عمر هذاك جا عندك شي مرة قال لك بغى يخدم في المرور؟ قلت له جا عندي واحد المره، ولكن انا ما الصراحة ما عطيته وقت تاخذ دروس من عند الاخوان ديالك اللي انت عمرك ما خدمتي في المرور، ويفرج الله وتصاوب الهندام ديالك. قال لي لا، هذاك عمره ما يخدم في المرور، ما يخدمش في المرور هذاك السيد، حسن ندخلو هنا ال commissariat، ندخلو هنا نعطيو شي poste هنا قريب لينا، راه عليه شي هضره خايبه، التصرفات ديالو ماشي رزينه، ماشي متزن داك السيد هذاك، ماشي متزن، سيد البلية وكذا وكذا وكذا، ماشي هو هذاك. هضر معاه، هضر معاه. قلت له واخا. واحد النهار عيطت عليك، قلت شوف الله يعطيك الصحه، انت راه عندك بعض المشاكل، انت راك بحالك بحالك حنا بوليس، ولكن عندك بعض المشاكل. هاد الاخوان كلهم تشوفهم في هذه المدينة راه الدراري مستقيمين مستقيمين، لا كان شي واحد شي شوية هاك هاك، ولكن حنا تنصلحوا تيتصلح. الله يكثر خيرك، راه مدينة صغيرة والناس تيشوفوا والناس تيراقبوا وهذا وهذا، وحنا محضيين، ماشي الدار البيضاء هذه ولا تطوان اللي كنتي فيها ولا كذا، راه مدينة صغيرة والناس تلاحظوا، راه الناس تيجلسوا في القهوة ويبداو مقابلين البوليسي ديال المرور، تيشوفوا في اي حركة ديالو تيشوفوها. وانت راه الهندام ديالك راه ما مقاد شيء، ما تديرش حالتك ديك البلية ديال الكارو او شي افعال اخرى سمعناها خارجه عن الهضره، سمعناها ما مزيانه شيء. راه هضر معايا رئيس المفوضيه، بقى عندي هنا عافاك في الدائرة هذه، بقى في الدائره، بقى معنا هنا في الدائره، راه غتبقى راه غيصاوب لك المسائل، تبقى في الدائره، خلينا من ربما معايا غتلقى راحتك. واخا، خدم معنا في الدائرة وبقى خدام، وانا رئيس ديال الدائره. ديما فين مشى. ديما فين مشى؟ فين مشيتي؟ انا مشيت غير الدار وجيت. اصاحبي راه ما كاينش، ما تلعبوش في الدار. فين مشيتي؟ ما واحد صاحبي، فين مشيتي؟ مسكين، الله يغفر ليه، كان تيدخل شي حوايج ماشي من اختصاصه، تيدخل شي حوايج ديال الخدمة ماشي من اختصاصه. هنا انا هزيت يدي عليه، ما بغيتش ندخل معاه في الشدي والرد، او كتب بيا نكتب بك. قلت له ودي شوف، الله يرحم والديك، راك واحد البوليسي شوية ناقص، وانا ما تصلحش ليا هنايا، ما تصلحش. سير، الله يرحم والديك، سير، انا نهضر مع المعلم، سير المعلم شوف واش غيدير معاك. هذا هو علاقتي به وكيفاش تفرقت معاه. ولكن انا ما كانش عاجبني في العمل ديالو، وانا ماشي مسؤول كبير في ذاك الوقت. انا عندي دائرة وعندي واحد 8 ولا 9 الناس راد بالي معاهم، ما خصنيش شيء واحد يدخل يخلق لي شي مشكل تما نولي وحنا الرحمة ما كايناش، انت هو المسؤول الاول. حاولت مع ذاك السيد، مشى في حالته ذاك السيد مشى. تبدل رئيس المفوضيه، جا واحد رئيس اخر. بقيت انا تما واحد المدة قليله وتبدلت انا وجيت للقنيطره. باقي تنعقل واحد النهار، واحد العميد اقليمي كان مسؤول عندنا في قنيطره وتابعين لي حنا بالقصيري، تابعين لولاية قنيطره، جا تما وقال لي: خراز. قال نعم. قال لي: شوف، الله يعطيك الصحه، انت دابا ولادك في القنيطره وانت في بالقصيري، رغم ان عارف انك ساكن هنايا وتتنتقل عند ولادك مرة مره، انت تتخدم وتتخدم مزيان. وقررنا مع السيد الوالي، قررنا باش تدخل القنيطره، عندنا واحد الفرقة غتخدم فيها ديال محاربة العصابات، غتخدم في هذه الفرقه، وهذه دات جديده، خدم فيها، وانت راك دوزتي هاد التماره ديال الزناقي وديال الجري وديال كذا كذا، وعندنا فيك ثقة غادي تخدم فيها. قلت له ودي ولا الضالين امين، لان داري في قنيطره ومزيانه ليا هذا الشيء هذا. وانتقلت لمدينة القنيطره، انتقلت لمدينة القنيطره، وبقات عندي علاقة مع اخوان ديال بالقصيري هاتفيا، بالتليفون، نضحك بيناتنا. كان شي مرة شي ملف باقي تما في شي حاجه، تنتقل نقول من هذا هو اللي كان دار هذه، ولا كان هذا الملف كان عندنا صيفطناه كذا، شي حويجات صغار، شي حاجات بساط بقاو في الملفات، وبقات الامور غادا هانيه. واحد النهار واحد البوليسي جا عندي قال لي: وقعت فاجعة بالقصيري، فاجعة بالقصيري. قلت له: شنو وقع؟ قال لي: البوليسي قتل ثلاثة د البوليس، البوليسي قتل ثلاثة د البوليس بالسلاح ديالو، بالسلاح ديال الخدمة ديالو، بالفردي ديالو. انا راسي داخ، وليت كنسول شكون اللي قتل، تيقول لي فلان، هاد السيد هضرت لكم عليه. شكون اللي تقتل؟ فلان وفلان وفلان. نهضر لكم على هاد الثلاثة اللي تقتلوا. واحد فيهم سميتو دريس، انا غنسميه، الله يرحمك ادريس. كان واحد الدري نقي، وكان ولد عائلة كبيره، عائلة كبيره. تنقول عائلة كبيرة ان باه كان فلاح كبير ومعروف، باه في الغرب معروف. وهذاك الدري باه والده هو والد البنات، يمكن عنده شي خوه كيقرا برا وداك الشيء. وهذاك الدري كان في الكتابة ديالي انا في الدائرة فاش كنت خدام، كان هو في الكتابة رئيس كتابه نقولوا في الدائرة معايا. وكان دري، واحد الدري تعرف اش تيدير وتعرف اش تيخدم، تعرف اش تيخدم، تعرف اش تيكتب، داك الدواسه مهنيني ذاك الولد. وكان دري قانع بالرزق اللي عنده، وكان دري ولد الخير، وكان تزوج واحد البنت من القنيطره وساكنه قريبه لينا، وداني معاه maintes fois دارهم. دارهم كانت خارجه على بالقصيري في العروبيه، وكانت دار زوينة وداك الشيء. الله يكثر خيره، عنده الاملاك ديالو، وتمشيو للفلاحه وتنجلسوا انا وياه تما، تنعرفوا بواه الله يرحمه، تنعرف بواه. وبواه كان تيهضر معايا تيقول لي: السي خراز، الله يرضي عليك، هذا ولد دابا تزوج عنده بنيه، وانا خصني اللي يساعدني. اذا كانوا هاد البوليس تيعطوه 100000 ريال نعطيه مليون، ولا كان هاد البوليس يعطوه مليون نعطيه جوج، ولا عطاوه جوج نعطيه اربعة في الشهر، عاطيه الدار، عاطيه كل شيء، هو ولي هو كتافي. الله يحفظك السي الخراز، هضر معاه. اش بغى بشي بوليس السي الخراز؟ اش بغى شي بوليس؟ هضر معاه بعدا مع الدوي، يلاه يلاه بدا، راه غيطول وغيتبلى وهكذا كذا. كنت انا تنعيط لك دريس، نقول لها: دريس، انا ماشي باغيك تمشي في حالك، لان لقيت فيك مساعد ديالي ويدي الايمن، تتعاونني ومقابل لي شغالاتي، وحاجه اللي وحفت فيها تلقاك في جنبي، ال dossier اللي تلفت عليه تحطوا ليا. الله يكثر خيرك ادريس، انا شفت باك الحالة ديالو، شفت الوالدة ديالك وناس مزيانين وطيبين، وعندك خواتاتك بنات، وانت هو الراجل ديال الدار، راه عندك حق السي ادريس دفع الاستقالة ديالك، سير عاون باك. واش انت صاحبي، باك تيقول لك اذا كان مليون نعطيك جوج، والفلاحه ديالك وملكك ملكك، انت اللي غتورث. تيقول لي: شوف السي خراز، انا من كنت قدك حبيت البوليس، باش كنت صغير تنبغي البوليس. انا فاش كنت صغير سولو، قال لي عاود شوف مع با. كنت نقول لهم ديروا لي طربوش البوليس، حتى واحد المرة لبسوها ليا وانا تبليت بالبوليس. انا ما نبقاش نحيد من البوليس، انا ما باغيش نهز الفردي وال menottes ونبان عباد الله وكذا، لا، بغيت بحال هكا خدمة محترمه ولكن مع البوليس، ونكون في la permanence ونشوفوا. هذه حياتي بغات هكا، بغيت انا هذه المهنه. شوفوا، المهنة ما بغاهاش على الفلوس، ولكن بغاها، حبها، حب واحد المهنة ماشي على الفلوس. حتى انه واحد النهار قال لي: واش تيقول لك واحد القضيه، سي خراز، با تيقول لك اعطيني 2 مليون. انا شوف، انا كاع ما يخلصونيش كاع، انا باغي ندخل معاك. ويلي ادريس، قال لي باغي يا صاحبي، انا بغيت نكون بوليسي. وكان ما كانش هو في الكسوة كان تيلبس civil civil، ورغم ذلك بغى هذا البوليس هذا وحبه. Bon، هذا القتيل الاول. القتيل الثاني سميتو فلاحي، تنحيي الاخ ديالو اللي باقي في البوليس، السي فلاحي، تنحييك وتنحييك والله يطول عمرك. راه تا هو قرب la retraite، وكان دري تيخدم وكان دري مزيان. هاد الدري فلاحي كان مصلي مصلي، نقدر نقول لكم مسكين متشدد في الصلاة وتيخاصم علينا حنايا الى ودن مدن، ويجي يهضر لنا في الدين. وصاحبي الانسان يدير هذا، نوضو يتوضا ونوضو يصليو. كان دري مصلي وعنده صلاة واخده ليه النص من حياته، وعنده ديك الجوهرة ديال الصلاة هنا في جبهته كما تنقولوا. وكان دري مسكين محترم راسو، وكان مكلف بالاسلحه. عندنا جميع المصالح فيهم بلاصة الاسلحه، عند الدرك، عند البوليس، عند كل شيء. والاسلحة تنعطيهم الناس اللي تيكون واحد الثقة كبيرة وواحد الاخلاق عاليه، تعطيهم شي واحد يشتغل تشخيص يدير شي مشاكل. وكان هاد الدري، هاد الفلاحي هذا الله يرحمه، واحد الدري تعرف خدمته دارو الجامع، خدمته دارو الجامع. شتي لابس جلابه راه غادي الجامع، شتي غادي عادي راه غادي يتقدى غادي لدارو. الا ضحكت يحشم في الضحكه. انا كنت نضحكهم شوية بزاف، كانت فيا شوية ديال المصطلحات، وكان مسكين تيدير الدو على فمو تيبغي يضحك، كان تيحشم. تنقول له كان فلاح كاين هادي ولا لا؟ تيقول ودي بعد مني، ما تيبغيش يدخل معنا حتى في الضحك وتيضحك. ولما تدخل في الدين هو غالبنا في الدين، كان تيهضر في الدين، تيهضر مزيان وتيقرا كتب وتيعرف الفتاوي، وكان عنده وليدات، وكان مسكين حدو قدو في ال mandat ديالو، ولكن حامد الله تيبغي داك الشيء. هو كان عادي، كان عادي، كان عادي. عمري ما شفتو مد يدو لشي حد ولا طلب شي حد شي حاجة ولا تسلف ولا شي حاجه، عادي ذاك الولد هذاك. هو كان ساكن حدا هذا اللي هضرنا عليه، هذا اللي قتل، كان ساكن حداه، كان جارو، والجوره جمعت بداتهم صحاب. وكان هذاك الفلاحي تيحن عليه، وكان تيجي يطلبني عليه متى تكون شي مشكله، وتيطلب عليه المعلم رئيس البوابة يطلبهم عليه، والله شهد الناس يعرفوه. وكانت المرته صاحبة المرة الاخرى، العائلات بجوج مصاحبين، العائلات بجوج مصاحبين. ومرت هذا مصاحبه مع مرت هذا، ومرت هذا لما جات من تطوان برانيه، هذيك المراة اللي احتضنتها ودارتها صاحبتها وزدت عليها القنط ديال الوحدانيه. وهو كان صاحبه، كان صاحبه، هضر معاه، يتكلم معاه كذا ويدافع عليه. الثالث واحد البوليسي كان في الكتابه، داخل سوق راسو، الكتابة ديال المعلم كما تنقولوا، كتابه ديال رئيس مصلحه. دري عادي، دري ما والله العظيم ثلاثة ديال البوليس ماشي تنشكرهم حيت انا كنت بوليسي، والله العظيم هادشي اللي قلت لكم هو فيهم. الاخر مسكين عادي، واحد الدري و serviable، اللي وقفت عليه مرحبا مرحبا مرحبا. هذه الهضرة اللي كانت فيه tout de suite، انا خويا كذا كذا صافي. الدراري حدهم الى خرجوا من الكوميساريه يجيبوا لك القهوة عاود يدخلوا، واللي يجي عنده مصلحته تيقضيو عليه. اش وقع في ذاك النهار؟ لان مشيت لعين المكان وديت تحريت وديك، ولما سقت الخبار مشيت النهار الثاني، خديت واحد الرخصة ومشيت النهار الثاني نشوف شنو وقع. الناس تما تيعزيوني، لما تلاقاو بيا تيعزيوني الناس، ولقيت واحد الجمهور ما يتصورش قدام الكوميساريه، واحد الجمهور، ولقيت السلطات جا والوالي جا، المدير العام الامن الوطني، كل شيء مجموع تما، جميع السلطات كاينين تما، العامل، الوكيل العام، الوكيل الملك، كل شيء حاضر في ذاك النهار الثاني. علاش؟ باقي البحث كان طرات القضية في هذاك النهار في l'après-midi، ونهار جاو النهار الثاني كل شيء حضر تما تيتبحثوا اشنو وقع، اشنو وقع، اشنو وقع، اشنو وقع. من خلال التحريات اللي درت انا، شنو وقع؟ جا ذاك النهار هو دخل مع الصباح من الخدمه، هو هذاك رئيس المصلحة اللي جا جديد، ماشي الاول اللي كان دخلوا لعندنا. هذاك رئيس المصلحة منعو باش ما يمشيش للسدود، قال لي ما تمشيش للسدود، بحال منعو، قال له ودي ما تبقاش تواجه المواطنين. لقى فيه شي حوايج خايبين، لقى فيه شي حوايج ما يصلحوش، حن عليه، قال لي احسن ما نكتب بك، دخل اسيدي هنا حدايا، اجي دخل حدايا، صافي وهني الوقت. حن عليه ودخل حداه. Bon، دخل واحد الاسبوع بغى يخرج الزنقه. علاش؟ هو عطاه الراحه، هو تيقلب على الفضيحه. دخل ذاك الوقت اللي بغى يدير فيه الجريمة ديالو، جا للكوميساريه. وطلع وبقى تيهضر وتيغوت وتيعني فمو، انا شتي صحاب راسو فينا هو. مشى دخل ودخل هز الفردي ودخل عند ذاك المصلحة ديال الدفاع. ذاك الرئيس ما لقاش تما، الرئيس كان خارج. رجع الكتابه بقى تيغوت. شكون اللي كاين؟ كاين دريس، كاين الفلاحي، كاين البوليس اخو الله يرحمه، تنسى سميتو، والله الا تنسى سميتو. ولاش انا ما عارف هذه القضيه، مشيت عاوتاني ناكد الدراري نسولهم من جديد وكذا وكذا وكذا. ذاك البوليسي مسكين باقي دري، باقي jeune، بقاو بثلاثة هنا. ذاك الفلاحي تيقول ليه حيد الفردي، انا الفردي دخل الفردي ردو بلاصتو، دخل الفردي ردو بلاصتو. تيقول لي بعد مني، بعد مني، بعد مني، راه غنتيري فيك، بعد مني. تيقول لي الاخر حسب معطيات اللي تيقولوا الاخوان، تيقول لي الاخر انا حيد داك من يدك، اش بغيتي دير؟ بغيتي دير شي مصيبه؟ هو يدير لي طاف طاف طاف، هو يقتل الفلاحي ويضرب القرطاس، طاح الفلاحي. جا دريس، جا شدو من اللور، دريس اللي هضرت لكم، جا شدو من اللور، ما شدو باش حيد السلاح، هو دخل يدو ما بينه وبين دريس وضرب دريس بينه وبينه، ضربو طاف طاف طاف. هذاك الدري اخو مسكين بغى يخرج بيناتهم، بغى يخرج، بغى يسلت، هو يعطيه حتى هو، قتلوه في الدروج، قتلوه بثلاثه. اخوان تما خافوا، شي هرب، شي دار، جاب الله القرطاس خرج ليه من الفردي كامل، خرج بغى يخرج من الكوميساريه، رجع داروا به، طوقوه طوقوه، شدوه. علاش؟ مشى فيها ادريس الله يرحمه، مشى فيها الفلاحي، مشى فيها واحد الشاب هو الثالث. علاش؟ على والو. علاش؟ على واحد رئيس مصلحة بغى يحيدو من الشارع باش ما يواجهش المواطنين يدخلوا لداخل، لانه ما بغاش يتقاد، ما بغاش يتقاد، ما بغاش يتقاد، ما بغاش يتقاد، ما بغاش. تيحاولوا معاه، تيحاولوا معاه. هنا في جميع المصالح كاين هذه المحاولات، لا عند الدرك، لا عند البوليس، لا عند المخازنيه، لا عند شحال من واحد تكون عوج، تيبغيو يحاولوا يسقموه بشوية قبل ما يطحنوه، يكتبوا به ويجريو عليه. تيبغيو يقادوه في جميع الوظائف ديال العالم. تيكون واحد عوج، ذاك الرئيس ولد الناس، تيبقى يثبتوا بشوية بشويه، تيردوا الطريق. الا خرج على الطريق تيردوا الطريق، حتى لما بغاش تيخرج حتى تاخذ مع تدابير. هذا الوقت اللي تيردوا الطريق، ما بغاش يرجع الطريق، دار المشكلة قداش قتل ثلاثة البوليس وخلى لهم وليداتهم برا من غريب الصدف. مرت اللي قتل هو تشد، مشات تعزي مرت المقتول صاحبه، وتعانقت هي وياه وبقاو يتباكاو بجوج، مرت القاتل ومرت المقتول، كانت الصحبة اللي بيناتهم. والاخرى شدتها مرت، تيقولوا مرت المقتول اللي هو فلاحي، عنقتها وبقات مدخلاها، غادا مدخلاها للدار الداخل. ماشي قالت لها سيري يا مرات المسخوط ولا سيري امرات كذا ولا سيري امرات كذا، لا، عنقتها وبقات غادا مدخلها لداخل دارها، والناس يتباكاو. وتشد هو وجابوا ناس مسؤولين باش يتصنتوا ليه، منهم السي الرحماوي اللي تلاقيتو والبارح، تلاقيتو وهضرت معاه صاحبي، وكان غندير ديال الشريف اللي دار كذا، قال لي ديرها راه مهمه، ديرها ديرها. قال لي انا اللي خدمت فيها، انا اللي درت فيها، انا تصنت ليه. قلت لي شنو قال في الصناد ديالو؟ قال لي تيدخل ويخرج في الهضره. قال لي واحد المحاضرة تيدخل ويخرج في الهضره، وانا حاضرين عليا، وانا تيعيقوا عليا هنايا، وانا راه احسن منهم، تيصحابوني انا. قال لي تيهضر هضره ديال الطريق ديال الزنقه، تيهضر تيخربق، ما قالت علاش، ما قالش علاش، ما قالش علاش. انا جبت اليوم هذه الحلقة هذه، والله الا قصدت بها اليوم البوليس والدرك وجميع حامل السلاح، جميع حامل السلاح. راه وقعوا مشاكل، ماشي عندنا شي واحد تيقول لك، تيكتب لي شي واحد شي مره، هذا راه السر المهني. اسير السر المهني، سير فين تعرف شي سر مهني، سير جلس السر المهني، ابقى كتبوا لي commentaire السر المهني. واعر واحد اللي ما تعرفش السر المهني، خصو يعرف ما معنى السر المهني. السر المهني هو واحد الخبر ما عرفه حتى شي واحد، في واحد الملف اللي خدام فيه واحد البحث، حتى واحد ما عرفه، وتخرجوا انت هو السر المهني. ما واحد فضيحة بحال هذه وقعت ولا كذا ولا شي عارفها، عاد غتقولها انت. ولكن علاش انا قلتها اليوم؟ قلنا جميع حملات السلاح اللي تيحملوا السلاح وقعوا لهم، وقعوا الله يستر بزاف ديال المشاكل. دارا كيقتل ستة صحابو، عسكري تيلعب صحابو في الصحراء، واحد تيدا في رجليه، شحال من واحد قتل مرتو، اما بوليسي، اما عسكري، اما gendarme، اما مخزني، اما اللي عنده سلاح ديال الصيد، مشى للسلاح ديال الصيد وتيلا به على مراته وتيلا به على جيرانه. وقعوا مشاكل كثيرة كثيرة كثيره، ومشاكل كثيرة بسلاح. تنقول سلاح راه مقدس، والسلاح راه ما تنستعملوه الا ضد المجرم في الدفاع الشرعي، ضد المجرم في الدفاع الشرعي، ماشي غير ضد المجرم، ماشي هذا مجرم تنجريو عليه وندير ليه من طاف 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 نضربو، داكشي ديال. الافلام، لا، تيكون دفاع شرعي. تتكون راسك تشوف راسك بحال خطر وهاجم عليك هذا السيد، صافي هذا السلاح جاي عندك موس ولا كذا، وتشوف وندير واحد القرطاسه في السما نضربها الطق، زعما شهدوا هاد القرطاسه ديال جمع راسك راه فيه القرطاسه الفردي ورد بالك كنقتلك، وشهدوا الناس بان القرطاسه الاولى كانت خارجه والثانية نضربوا. دفاع شرعي. الواحد يبرد دمو مع صحابه، يبرد دمو مع عائلته، يخلي هذاك السلاح مقدس، يخليه بعيد، يعلقو وينساه، ماشي ينساه ويتلف ليه، يعلقو ويخليه ناسيه. ولو نتعصب، واخا يطلع لي الدم، واخا نبعد منه. عندي سلاح ديال الصيد في الدار، سلاح محترم، وما يكونش حداه القرطاس. الا كان جويجه محطوطة عند القرطاس يكون هذيك بيت اخر، حتى تعصب الراجل وبغى يجبد سلاح ما يلقاش قرطاس حداه، وما تكونش قرطاس داخل فيه. لان شحال من صياد عنده سلاح وبعض المرات يطلع لي الدم تيقول المراة شي نهار غنجمع معاكم كلكم، وداروها شي وحدين، وداروها شي وحدين. راك شتي حتى les accidents de tir اللي تيصو الصياده، شي واحد تيجيبها في شي واحد تيولوا فيها الدخول، واش دارها لي بالعاني واش ماشي بالعاني واش ماشي. السلاح خصنا نحضيو معاه، لانه الفعه مسمومة هزها معاك، عرف كيفاش تخدم معاها هذيك الفعه تضربك بيدك. ها هو هذا ضرب هذوك الثلاثة مشاو اصحابي، الله شاهد، صحابي صحابي صحابي. الله يرحمك ادريس، والله يرحمك الفلاحي، والله يرحمك الدري الثالث، الله يرحمه تا هو مسكين، لان ديك الدري جا من بعدي عاد جا تما، ما خدمش معايا، جا من بعدي تما، وعرفتو كان سكرتاريا وهذاك الشيء كما حكاو ليا. كلاو العصا الناس، كلاو العصا، حتى رئيس المصلحة كلا العصا، لانه خلاه فيها شويه، خلاه فيها بعض الحوايج، عطاهم البحث، حتى هو كلا العصا، ما نقولوا شيء، حتى هو الله يهنيه مشى بحالو، بقاو عليه اغلاط دارها حتى هو وتحمل مسؤوليته ومشى. وقع تغيير في داك العمل ديال ديك ال commissariat، وقع فيها تغيير. اوف، والمدينة بكات، المدينة بكات وما بغاتش، لانه مشاو ليها ثلاثة البوليس من دوك ال top ديال البوليس اللي في مدينة بلقصيري. انا تنقولها اليوم وانا صايم، الله شاهد عليا، وراه يسمعوني دابا نقول هادشي، من الناس الفن ديال بلقصيري، من الناس الطيبين ديال بلقصيري مشاو وداو واحد ما تعرفوش بلقصيري، عاد ما تعرفوش الناس، ولكن عنده هندام ووقفه وخدمه ديال بوليسي، ولكن في مخو افكاره، التعامل ديالو، البليات ديالو ما كانش ديال البوليسي، ما كانش ديال البوليسي. ربما دخل البوليس في الوقت اللي ما كانش هاد ال psychiatre و psychologue واطباء ويعاودوا يدوزوا ولا contrôle، واحد الوقت ما كانش هادشي. اما اليوم الحمد لله راه ما تيدوز البوليسي للبوليس وتيسمى باش نعطيو السلاح ديالنا حتى تتصفى وتتنقى ونعرفوا نقي وصالح باش يكون. الحمد لله ما بقاش داكشي اللي ماشي غتنجح في الامتحان، صافي دوز عند الطبيب psychiatre، عرف كاش في راسك، و psychologue عرف كاش في راسك، شوف عقل اخويا، شوف كاش في عقلك، ولا شوف شنو في راسك، وشوف منين هبطتي ومنين جيتي، وشوف واش عندك شي بليات، واش فيك شي وشام، واش شي حاجة فيك. عاد تيدوزوهم، عاد تيدوزوهم، عاد تينجحوا في البوليس. ما عندنا بوليس نقي وغادي وتيتنقى اكثر فاكثر، غادي يتنقى وغادي البوليس تيزيد القدام. ولاو الناس يدخلوا بالشواهد كبيرة باش يدخلوا البوليس، كما كتبوا عندنا 500 دكتور عندنا في المديرية العامة للامن الوطني، ناهيك على الدكاترة اللي كاينين في الدرك الملكي، ناهيك عن الدكاترة اللي كاينين في المخازنيه. ما تظنوش المخازنيه كنتو تشوفوا حنا حدا القيادة وحدا السوق، راه فيهم دراري تخرجوا من المعهد، من المعاهد ديال بحال الاكاديميات ديال مكناس، تخرجوا تكوين الاطور، تخرجوا اليوم الحمد لله. ولكن بحال هاد الجريمة هذه اللي دار هاد السيد هذا لا تغتفر، لا تغتفر. علاش دارها؟ علاش دارها؟ علاش دارها؟ هذاك واخا كون كانش عنده الفردي كان واحد النهار غيجبد موس وغيجبد جنويه. اللي في راسو في راسو. هندام كما نهار والله ما عجبني الهندام ديالو الطريقة ديالو مسكين عليها، حيدوه من تطوان وجابوه بالقصيري par mesure disciplinaire، عقوبه تاديبيه. جابوا بعدهم البلاصة اللي هو كان فيها تما باش يدير عقلو، زعما في مدينة صغيرة وبعد مدينة تطوان مدينة كبيرة يدير عقلو، ولكن عاد زاد فلس. تقدم العدالة وتحكم المؤبد، ما دوزش واحد المدة قليله ومات. تنقول الناس ديال بالقصيري، مراتو راه باقا تما، ولادو حسب ما سمعت، تهلاو فيهم. تنقول صحابي ديال بالقصيري تهلاو في مرتو. واللي عجبني ان باقي علاقتها مع مرت الفلاحي باقي علاقة زوينة بيناتهم طيبة وتتحن عليها.